الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، في هذه الصوتية سأحاول قدر الإمكان أن أناقش أحد البرلمانيين في قضية مهمة، ألا وهي قضية المرجعية الوطنية. وقبل أن ألج في صلب الموضوع ينبغي أن أنبه إلى هذه النقطة المهمة، ألا وهي استغلال كثير من الناس لهذه القضية، أعني قضية المرجعية. لا أتكلم عن الوزارة ولا عن الأئمة، وإنما أتكلم عن فئام من الناس في كل مرة يستغلون هذه القضية، فيحرفون مقاصد ولاة الأمور من ذكرهم لهذه القضية، ويستغلون هذا الموضع للنيل من خصومهم. أنا على يقين أن عقلاء وحكماء البلاد على دراية تامة بحقيقة هذا الأمر، حتى صرنا نرى في كثير من الأحيان نواب البرلمان يتكلمون عن هذا الموضوع. وما سأنقله هي في الحقيقة عينة فقط، حتى لا أطيل أنقل كلام الأخ عبد القادر عزيز وفقه الله، ثم أعلق بما يسر الله تعالى. بخصوص سؤال السيد الوزير، أنا ليلة أمس صلي صلاة التراويح في أحد المساجد هنا في العاصمة. للأسف الشديد مقرئين صلوا بين التراويح لا وجود لرواية ورش، التي هي تعتبر أحد ركائز المرجعية الدينية في الجزائر. كذلك نشوف قضية البسط اليد، قضية السدل مخربطة بين الأئمة، كذلك في الخطب الجمعة كذلك إمام يشد العصا، إمام يشد العصا. في قضية التسليم إمام يسلم تسليمة واحدة، إمام يسلم تسليمتين. كذلك في قضية الفاتحة إمام يقول بسم الله، إمام يقولش بسم الله. قضية الفاتحة قبل قراءة الفاتحة إمام يسكت قبل الفاتحة ويدعي دعاء الاستفتاح، إمام آخر لا يدعي. يعني راه كاين فوضى كبيرة في قضية المرجعية الدينية في الجزائر. احنا نشوف الكثير من الدول ذهبت أبعد من ذلك، حتى الزي الرسمي للأئمة تلقى زي موحد لكل الأئمة. احنا في الجزائر مازال إمام يقول يلبسها. كاين بعض الأئمة يعتبروا تلقى الشبية ممنوعة في بعض المساجد. كذلك نتكلموا حتى مثلا على قضية الفوضى تاع الفتاوى، وراه جاية قضية تاع زكاة الفطر. راح نشوفوا دائما هذه سنويا هذه الكارثة راح تكون قضية تاع زكاة الفطر. البعض يقول تخرج نقدا، البعض يقول لا نخرجوها قمح، البعض يقول لك مش نخرجوها سميد، البعض يقول لك كاين قضية تاع فوضى كبيرة في الفتاوى. وإحنا نشوفوا حتى السيد رئيس الجمهورية ضبط الاستيراد من أجل الحفاظ على الاقتصاد الوطني. احنا مش قادرين نضبطوا كذلك الفتاوى المستوردة من الخارج. لهذا السيد الوزير السؤال تاعي، ما هي الآليات التي ستعتمدونها من أجل الحفاظ والضبط على ضبط المرجعية الدينية في الجزائر؟ وبارك الله فيكم. أدري أن كثير من السامعين تفاجأ مما سمعه. المفروض البرلماني يمثل الشعب ولا يمثل نفسه. وش حقيقة تواجد هذا الرجل الآن ووقوفه أمام الوزير، وزير شؤون دينية؟ لأنه يمثل الشعب، يتكلم مع الوزير باسم الشعب. وعندما أقول باسم الشعب، أول ما يقصد به الشعب تيسمسيلت، لأن هذا البرلماني من تلك المنطقة. فلا أدري أولا هل هذا الكلام حول رواية حفص وهذه المشاكل المفتعلة التي ذكرتها، هل هي داخلة ضمن وعودك الانتخابية لما انتخبت؟ هل هذا كان من وعودك للناس أنك ستزيل رواية حفص من المساجد، وأنك ستوحد اللباس لباس الأئمة؟ وبالمناسبة أقول أنا أفضل أو أقترح أن يوحد لباس البرلمانيين أولا. لا أدري كم عددهم، ربما 200 أو 300، فهذا أسهل من توحيد لباس 20,000 إمام. خلوا نديروا تجربة بالبرلمانيين ثم نشوفوا إذا الأمر سهل. حبينا نشوفوا البرلمانيين بزي موحد. على كل حال الأفكار متشعبة، يصعب جدا أن تحصر في مثل هذه الصوتية. لا أفوت الفرصة أولا أن أثمن موقف هذا البرلماني، لأنه لم يذكر جهة معينة. يعني لم يقل كما هي عادتهم الوهابية أو المداخلة أو السلفيين، لم يذكر جهة، وإنما ذكر المشكل. فهذا من إنصافه إن شاء الله. فبما أنك تمثل الشعب لا يحق لك، وهذا من باب التذكير والعظة، لا أقول هذا من باب إلصاق التهمة أو التأكيد على أنك تتكلم بخلفية، لا أبدا، وإنما أقول هذا من باب الذكرى. فأنت لما تمثل الشعب تتكلم باسم الشعب، تطرح انشغالة الشعب، لأنك أولا قلت صليت في الجزائر العاصمة، ولم تصلي في تيسمسيلت.
يعني الشعب اللي اختارك في تمثيلت لكي تمثله لم يطرح هذا الإشكال. أنت دخلت المسجد، استمعت إلى رواية حفص، شفت أشياء انزعجت منها. طيب هذا الانزعاج ما مصدره؟ هل هي مجرد خلفيات؟ هل هو طبع فيك؟ يعني أنت ما تحبش قراءة حفص، حبيت تمحيها من المساجد؟ أرجو ألا تكون هذه المداخلة من منطلق خلفياتك، لأني سمعتك قلت كلمة أوجزت منها خيفة، أنك خريج الزوايا. بمعنى هل عندك شوية ميولات ربما تقدرش تتحكم فيها، لذلك تكلمت بمثل هذا الشيء في البرلمان؟ قرآن أنا ابن زاوية كذلك سيد الوزير، قرآن أنا ابن زاوية كذلك سيد الوزير. عندما تقول يا أخي عبد القادر بأنني ابن زاوية، فهذه في الحقيقة ليست تزكية على الإطلاق، لأنه فيه زوايا أخرجت متطرفين وأصحاب إقصاء، كما يعرف هذا حتى شيوخ الطرقية والصوفية، وشهاداتهم منتشرة، المكتوب منها والمسموع، وحتى الدولة تعرف هذا جيدا. يعني الكثير من خريجي الزاوية قديما كفروا ابن باديس والطيب العقبي وجمعية علماء المسلمين، بل حاولوا قتل بعضهم. أنا إلى وقت قريب ناقشت أحد كبار السن فقال لي، وسمعت هذا من فيه مباشرة: أنت تتعصب لابن بليس. تدرون من هو ابن بليس؟ هو ابن باديس رحمه الله. قرأنا هذا قديما في الكتب، أن الطرقية قديما، غلاة الطرقية كانوا يلقبون الشيخ عبد الحميد ابن باديس بابن بليس. أرجو ألا تكون منهم، وحتى إذا لم تكن منهم فلعلها شيء من المخلفات والآثار التي بقيت فيك. يا أخي عبد القادر، أنت مثال الآن تمثل سكان تسمسيلت، لعلك أنت في يوم من الأيام تكون عندك خصومة شخصية بينك وبين رئيس البلدية أو واحد من المسؤولين في تسمسيلت. هل يحق لك أخلاقيا أنك تجي للبرلمان وتنتقم منه، لا لأنه قصر في عمله وإنما دخل معك في خصومة؟ وكذلك الحال في كل القضايا التي تذكرها أنت ويذكرها غيرك. لذلك نقول دائما أن الكلام في مثل هذه القضايا ينبغي لنا أن نعرف الدوافع التي جعلت المتكلم يخوض في هذه القضية مع فلان من الناس أو جماعة من الجماعات حتى تتضح الصورة. الآن ندخل إن شاء الله في صلب الموضوع. هي قضايا كثيرة، المقام لا يتسع للتفصيل فيها، ولكن آخذ نقطتين. الأولى أتكفل بالإجابة عنها، والثانية الحمد لله أن وزير شؤون دينية وفقه الله قد تكفل ببيانها وأحسن في ذلك. لذلك سأنقل كلامه للمستمع، لأنني لاحظت، وهذا ملحظ مهم، أن كثيرا من الصفحات والقنوات قد نقلوا مداخلة البرلمان عبد القادر عزيز، ولكنهم لم ينقلوا جواب الوزير، وهذه من الخيانة التي ينبغي أن يتفطن لها، وهي من الحرب الإعلامية التي صار يتفنن فيها الكثير من الناس. فانتبهوا يا إخوة إلى مثل هذه القضايا. المسألة التي سأتكلم عنها إن شاء الله ستكون شارحة لكل هذه القضية، أقصد قضية المرجعية، هي مسألة القبض في الصلاة التي ذكرها هذا البرلماني. ما كنت أظن أبدا أن مثل هذه القضية تذكر في البرلمان وترجع من القضايا المهمة، وأنا ولا مرة شفت ولا مرة سمعت أن هذه القضية أحدثت شرخا ومشاكل وفتن في المساجد، لا أبدا. هي من المسائل التي اختلف فيها الناس، سواء الطلبة أو المشايخ أو الأئمة المساجد حتى المصلين، ولا مرة وقع فيها عراك في المساجد أو تكفير أو شيء من هذا القبيل، لا أبدا. لا أدري كيف ذكرتها ضمن هذه المسائل التي لا بد أن تعالج. أنا لن أنقل لك من كتب الأئمة والعلماء ممن ربما لا تثق فيهم لأنك تتكلم عن علماء البلد، ففي هذه الحالة أذكر لك شيئا من فتاوى وأجوبة أئمة من الجزائر نصبتهم وزارة الشؤون الدينية ليفتوا الناس في قضاياهم. استمع إليهم كيف يتكلمون عن هذه القضية، قضية القبض وقضية السدل في الصلاة. ولذلك الأفضل بالنسبة لنا كمالكية هو السدل، ولكن لأن هناك 4 مذاهب فإنني لا أنكر على من قبض، لا أنكر على، يعني لا أقيم الدنيا وأقعدها من أجل سدل أو قبض. إن أنا قلدت الإمام مالك فليكن السدل، فإن وجدت آخر
يقبض ويضع اليد اليمنى على اليد اليسرى، يعني فوق السرة أو تحت السرة أو عند المنحر، فكل ذلك وارد عن رسول الله صلى الله عليه وسلم، والله أعلم. من قبض فبها نعمت فهو مستن بالنبي صلى الله عليه وسلم. والقبض والسدل لا يعني الصلاة لما تكون صحيحة له مثلا ما قبضناش وما سدلناش، يعني لأن الصلاة صحة الصلاة بأركان أخرى. بالنسبة لحكم السدل في الصلاة، حكم السدل وحكم القبض سواء، هذا في ابتداء الأمر. لماذا؟ لأن الرسول عليه الصلاة والسلام صلى قابضا وصلى سادلا، هذا الذي وما يعني لا مشاحة في ذلك، وما نعملش من هذا قبة. من صلى سادلا صلاته صحيحة، من صلى قابضا صلاته صحيحة، وكلاهما ثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم. ثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم. إضافة إلى هؤلاء أنقل لك كلاما لشيخ من شيوخ الطرقية، وقد عرف بعداوته لكل من يعارض المرجعية وهو على طريقتك، وأجزم بأنك تحترمه كثيرا. القبض هكذا شوش، اجعل يدك على رأسك أو خلف ظهرك، وكيف ما صليت صلاتك صحيحة. لماذا هذه الخلافات وهذه النزاعات؟ شغلنا كثير وألفنا الكتب في مسألة واحدة في القبض والسدل. اقبضوا، لكن لا تعترضوا علينا، لا تشوشوا علينا. اقبضوا ما شئتم، ما تشوشوش عليكم، نقول لكم على تقبضوا، لكن تعارضونا نحن بحجتنا. نعم، تعارضونا نحن بحجتنا. القضية وما فيها أنه هي مسائل علمية تطرح في إطارها العلمي وتناقش بالحجج والبينات، وهذا هو الحاصل، وهذا هو الواقع من عشرات السنين. لا مناوشات ولا مضاربات ولا تكفير ولا شغب ولا شيء من هذا القبيل. هكذا عرفت مساجدنا، حتى الأئمة السلفيين اللي راهم قايمين على المساجد عارفين هذا الأمر جيدا. أما تجي تمنعني من طرح المسألة في نطاقها العلمي، فهذا الأمر ليس إليك. حتى الدولة التي تفهم جيدا معنى هذه المرجعية لم تمنع الناس من طرح ما عندهم من الآراء، شرط ذلك أن يكون في إطارها العلمي وبالأسلوب المحترم. دليله إذا كنت أنت الآن تفهم ما تقول، أنا لا أدري إذا صح أنت برلماني تفهم في مسائل الدين ودخلت تتكلم بهذه القوة وبهذه الجرأة، أم أنك مقلد لغيرك. إذا كنت تفهم فأنا أنصحك أن تترك البرلمان وتذهب إلى المساجد، أدفع ملف وكن إماما في أحد المساجد، خلينا نشوفوك، وكما يقال خلينا نشوفوا حنة يدك. وإذا كنت ما تفهمش، أراني جبت لك كلام أئمة وشيوخ تثق فيهم. إذا كنت تفهم في مسائل العلم تفضل معي. أمامك الآن كتاب الموطأ للإمام مالك رحمه الله، فكثير ممن تعنيهم في كلامك تعلموا هذه المسائل في كتاب الموطأ، وهو رأس المرجعية عندك. اقرأ فوق باب وضع اليدين إحداهما على الأخرى في الصلاة. هذا هو القبض الذي نص عليه مالك في الموطأ. قد ذكر حديثين في هذا الباب. الحديث الأول من كلام النبوة: إذا لم تستحي فافعل ما شئت، ووضع اليدين إحداهما على الأخرى في الصلاة. الحديث الثاني: كان الناس يؤمرون، يعني في عهد النبوة، أن يضع الرجل اليد اليمنى على ذراعه اليسرى في الصلاة. أدري يا عبد القادر أنك تفاجأت بهذا الكلام الواضح الجلي في الموطأ، لذلك كما سمعت من شيوخك أنهم تساهلوا في هذه المسألة. أما أسلوب القهر فهذا الأسلوب لا ينفع مع أئمة مساجد. طلبوا العلم وقرأوا وحفظوا كتاب الله عز وجل وفهموا ربما في كتب المرجعية ربما ما لم تفهمه أنت. ألا طيب، هذه المسألة التي اخترتها لأجيب عنها، وإلا باقي المسائل التي ذكرتها ربما أجيب عنها في مناسبات أخرى. المسألة الثانية التي تكفل الوزير بالإجابة عنها وقد وفق كثيرا في إجابته، وهي مسألة القراءة، وهي من أعجب ما ذكرته في مداخلتك. صارت رواية حفص من المعضلات التي ينبغي أن تعالج. أترك الإجابة للوزير. تحدثتم عن القراءة، نحن يعني نسعى دائما إلى نشر رواية ورش، ولكن أنت تعلم بأن رواية ورش لها أكثر من طريق، وفيها إذا كان إنسان ربما مختص ليقول لك هذا، هناك من لا يقرأ بالمدود التي يقرأ بها الأزرق، ولكن يقرأ بالأصبهاني الذي يعتمد القصر. وإذا كان رحنا وتوسعنا، هناك من يقرأ برواية قالون، وقالون يهمز المفرد، يقول المؤمنون، وقالون هو تلميذ نافع. مثل لو أنا أقرأ قالون
وتعلمته في المنطقة تاعنا، تعلمت قانون هنا في الجزائر، لأن هناك بعض الروايات الموجودة وهو جزء من مرجعيتنا ولا يمكن أن نغفل له. صحيح المرجعية الكاملة هو ورش، ومصاحفنا تطبع على ذلك ونحاول، ولكن إذا كان هناك مسجد ليس فيه إمام ممن تكون عندنا، ولكن جاء شخص يعني عنده أهلية، عنده فقه في الصلاة وتأهل في المجلس العلمي ويحفظان القرآن الكريم، أو شخص يحفظ القرآن الكريم وأعطيت له رخصة لكي يؤم مسجدا في صلاة التراويح. الغريب في الأمر أن البرلماني عبد القادر وفقه الله بعدما استمع إلى شرح الوزير، أنا قلت ربما يكون فهم، لأن المتكلم يتكلم في ميدانه، راه في منزلة الوزير، وزير الدولة، هو راه يشرح له، لكن انظروا إلى جوابه. أخذته العزة لما شرح له قضية القراءات، وقال له راني خرج زوايا، يعني بمعنى ما تحقرنيش. بخصوص كذلك سيد الوزير الحديث عن الروايات تاع القرآن، أنا ابن زاوية كذلك سيد الوزير، ونعرف رواية ورش ونعرف رواية حفص ونعرف كل الروايات. أنا لما صليت البارح رواية حفص هي التي أصبحت الآن تهدد رواية ورش في الجزائر، وخاصة في المدن الكبرى بكل صراحة. البارح لما صليت حتى الائمه موظفون في قطاعكم، يعني موش مقرئين اللي جابوهم اللي يجيبوهم من رمضان، الكثير من الائمه في كل المساجد يقراوا بروايه ورش التي هي جايه من جهه معروفه. كذلك نتمنى في الاخير ان يكون هذا اخر رمضان لنا ان شاء الله، اننا نسمع غير روايه ورش في مساجدنا. الله المستعان. هذا هو الظاهر، انك جيت لتلقي ما في جعبتك، ما جيش باش تسمع وتستفيد. أبدأ بما ختم به، قال لك رواية حفص معروفة، رواية حفص معروفة منين جات يعني ما فهمتش، جات من السعودية يعني ولا كيف؟ حفص عن عاصم، حفص هو كوفي وعاصم هو كوفي كذلك من العراق، والعراق هو بلاد الأشعري اللي تقولوا بلي مرجعيتنا في العقيدة هي الأشعرية. فوين المشكل يعني؟ فلم أفهم معنى نعرفوا منين جات. تحارب هذه الرواية وكأنها ليست من القراءات العشر التي تواترت عند العلماء. مثل ما حفص ليس جزائري، كذلك ورش ليس جزائري، فهو شيخ الإقراء بمصر. فرواية ورش عن نافع أصله من أصبهان واشتهر بالمدينة. لا أدري لماذا ورطت نفسك في هذه القضية. والأغرب من هذا كله أنك تقول أنا خريج الزاوية وأعرف كل الروايات. وين عرفت كل الروايات؟ هل قرأت في الزاوية رواية حفص؟ فإذا كنت قريتها في الزاوية، وعلاش قروها لك في الزاوية؟ لماذا لا تلتزم هذه المرجعية؟ قريتها في الزاوية لتقرأ بها. وكلامك هذا يلزم منه أمر، أنك تمنع دراسة القراءات العشر والقراءة السبع في الجزائر. وأخشى ما أخشاه أنه في يوم من الأيام تجينا للبرلمان وتدير مداخلة مع وزير التجارة أو وزير التعليم وزير الثقافة، لا أدري من المعني بهذه القضية، وتطالبه بمنع كتب القراءات العشر والقراءة السبع، ولا يسمح إلا بقراءة ورش عن نافع. أجزم أنك لا تقصد كل هذا، لكن تكلمت هكذا، كنت مندفع في تلك اللحظة. نسأل الله لك الهداية والتوفيق. وبعد كل هذا استمعوا إليه كيف ختم كلامه، وكأن الوزير لم يتكلم بشيء. ونتمنى إن شاء الله تكون خطة حقيقية من أجل تثبيت المرجعية الدينية للجزائر، وبارك الله فيكم. يا أخي عبد القادر، المفروض أنت برلماني، أنت رجل قانون، أنت تطالب بتطبيق القانون، لا أن تحدث قانونا من رأسك وتجي تنكر على ولي الأمر، وتجي تنكر عليه أنه لم يطبق هذا القانون الذي لا يعرفه ولم يدرسه ولم تطالبه به الجهات الوصية. أذكرك بثلاث نقاط ذكرهم الوزير كلها تؤكد بأنك لا تفهم شيء في قضية المرجعية. يا ريت تبتعد عن هذه القضية التي لا تفقه فيها شيئا. أولا، الوزير حكم على كلامك بأنه تهويل وطالبك بالدليل، يعني هو راه في الميدان، وذكرك بالتقارير التي تصله من كل الجهات، ولابد أن تفهم معنى كل الجهات حتى الجهات الأمنية. الآن تذكرون هذه الأشياء وكأن الدولة الجزائرية ليست فيها جهات أمنية. ولات الأمور في الجزائر على حسب توصيفكم من حيث لا تشعرون كأنهم لا يبالون بأمن البلاد. هذه وحدة.
أنا لا أتحدث عن شيء لا أعرفه. صحيح أن هناك أشياء وهذا ذكرتها، لكن أن نقول بأنها كلها وبأنها مهددة وبأن هذا كلام أنا لا أتفق فيه معك، لأن عندي تقارير من كل الجهات المختصة، من جهتنا في الوزارة ومن جهات مختصة. ثانيا ذكرك الوزير وهي نقطة مهمة أن من خالف هذه المرجعية وارتكب بعض الأخطاء في وظيفته هذا يعاقب لا لأنه ارتكب جريمة ويحول إلى مكان آخر، يعني يمنع من الإمامة لكن يحول إلى مكان آخر لأنه لم يرتكب جريمة. موجودين ناس يتخالفوا ويطبق عليهم قوانين الجمهورية، إما بالتنزيل من الرتبة أو التحويل المسجد أو إقالته أصلا من الخطبة وممارسة الدروس، وربما يروح ما نحيلوش رزقه، معناه ما يخرجش من الوظيفة يبقى موظف لأنه ما دارش إخلال يستاهل يعني عقوبة من هذا النوع. ولكن النقطة الثالثة وهي قضية الاستفادة من الغير. أنت فهمت أن المرجعية خلاص يمنع منعا باتا عن الشعب الجزائري وعن الأئمة أن يستفيدوا من الغير، والوزير أكد لك بأن الوزارة اتفقت مع بلد آخر وهي مصر على تكوين الأئمة على المذهب المالكي. طيب هنا وين المرجعية؟ عندي اتفاقية مع دار الإفتاء بمصر لكي نكون بعض المفتين في المذهب المالكي. لما أمضينا اتفاقية ثنائية بين الوزارة وبين المصالح الإفتائية هناك في مصر وأشياء أخرى. هذه المرجعية التي تريدها الدولة، مش المرجعية التي في رأسك فقط. لما يقبضش ربما لو كان الأمر إليك دير قانون 10 سنوات سجن. لما يقرأش بقراءة ورش هذا ربما يروح مؤبد على حسب النبرة التي تتكلم بها. بعد كل هذا تبين الآن أن الأخ عبد القادر وفقه الله أراد خيرا فضر من غير قصد، ومن البر ما يكون عقوقا، يعني أراد الدفاع عن المرجعية فإذا به يخالفها. وقد أثبتنا مخالفة عبد القادر للمرجعية بالأدلة، وقد أقام عليه الحجة الوزير بنفسه. يا عبد القادر أرجو أن أستمع إلى شيء من مداخلاتك له تعلق بقضايا جوهرية تمس أصل المرجعية وهو الإسلام الذي هو دين الدولة. بحثت فلم أجدك تتكلم عن الدواعش والتكفيريين والروافض والقاديانية، مصيبة التنصير وجماعة الماك ورشاد وغيرها من المصائب الكبار التي تمس أمن وعقائد الشعب الجزائري. يا عبد القادر افهم هذه النقطة المهمة، من تلزمهم بالمرجعية ومن تضع فوق رؤوسهم هذه المطرقة الغليظة هم في الأصل مواطنون صالحون. يعني الذي يأتي إلى المسجد إماما أو مأموما هذا اللي نضيق عليه، أما اللي يكون خارج المسجد ولعله يكون من أصحاب الجرائم هذا نخلوه لا نتكلموا عليه ولا نلزمه بشيء. يعني المرجعية لا تلزمه، اللي يجي للمسجد يعبد الله ويكون مواطن صالح هذاك اللي نقهروه ونقعدوا نتحكموا فيه حتى في لباسه، كما طالبت أنت أن الأئمة نديروا لهم لباس موحد. الناس كافحوا وناضلوا وبذلوا كل ما عندهم، بل بذلوا أرواحهم من أجل هذه البلاد ومن أجل الإسلام. جيت حاسبهم أنت الآن على جل قراءة حفص وعلى جل القبض وكذا، والله مصيبة كبيرة. يا عبد القادر احذر، فإن هذا الضغط وهذا القهر يولد التطرف، وقد علم هذا بالتجارب، وولاة الأمور في هذا البلد يدركون هذا الأمر جيدا. افهموا خلاصة ما أقوله، افهموا المرجعية كما تريدها الدولة. أما وتجيب لي أشياء وأفكار تبنيها على خلفياتك فهذا الأمر صار مفضوحا الآن، والله المستعان، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.